السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد الحاجة اللي صراحة ما تعلمتش ليها قبل ما ندخل اليوتيوب. انا يعني فاش غنفتح هذه القناة في اليوتيوب تعلمت انني عرفت بان من شروط اليوتيوب 1000 abonnés، 4000 ساعه، 10 دولار. المهم ربط الحساب بالادسنس، هادشي كامل عرفناه، ولكن كاينين شي حوايج اللي ما تعلمناهمش ما عرفناهمش. ما كايناش غير انا اللي عندي المشكل، كاينين بزاف ديال القنوات مبتدئات، مبتدئين، كاينين بزاف ديال البنات اللي ما عارفينش. هو اليوتيوب ملي تبغي تدخلي ليه خاصك تكوني كتعرفي مثلا المحتوى اللي غديري تكوني كتعرفي فيه، وثاني حاجة خاصك تكوني تعرفي في القوالب وفي التحراميات وفي بزاف د الحوايج، حيت اليوم اليوتيوب ما غتربحي منه والو الا كنتي دايرة محتوى ديال الطياب او الخياطة. راه عرفنا اليوم شكون اللي كيربح في اليوتيوب وشكون اللي كيطلع في ال buzz، كيدير ال buzz في اليوتيوب. شكون اللي كيطلع؟ التفاهه، التفاهة هي اللي طالعه. باختصار التفاهة هي اللي طالعه في الصفحات، في اليوتيوب، في كل شيء. اليوم بغيتي تطلعي قناتك، عندك جوج الحوايج: اما خاصك تكوني تعرفي تشطحي، ديري قناة دخلي تشطحي بحال هادشي اللي كنشوفو في التيك توك، راه غادي تطلعي، غطلع لك القناه. اولا ديري واحد الحاجة اخرى وهي انك نوضي يا اختي ريشي شي حد، ضربيها بتريشه شي حد، نتفي شي حد. مهم اما من اللايفات او من ديري فيديو وبركي على عباد الله بالسبان، نوضي ترايشي مع عائلتك، مع صحاباتك، مع خواتاتك، مع لواساتك، مع عجوزتك، وطلعي اختي وطلع لك القناه. ديها مع عجوزتك وساليها في الاخير بانك تصالحتي معاهم، وملي تاني طيح لك القناة عاودي شوفي شي حد اخر تاني بداي معاه. هذا الشيء دابا هذا هو المحتوى دابا اللي طالع، وهادو هما القنوات اللي طالعين. بداي كتسبي في عباد الله، جبدي هذا يرد رد عليك، ردي عليه، غادية غادية وها غاديين طالعين كيدخلوا في الارباح. اما باش تجي اختي تحطي طاجين باللحم والبرقوق، كيكه، الحلوه، اي حاجة حطيتيها راه ما غتوصلي فين، غتبقاي في بلاصتك، في بلاصتك فين غتبقاي. وكاينين تاني شي وحدين اخرين. انا دابا في شهر رمضان كان ندير الفطور بحال هكا، كان يعني كنوجد كل مرة كنوجد فيديو ديال الفطور كنحطو في القناه. تقريبا وصلت 12 يوم او 15 يوم في رمضان، شفت الناس بداو كيحطوا الحلوه. انا ما كانتش في بالي هاد اللعيبة هادي. واش حنايا مازال ما يلاه في 12 يوم في رمضان بديتو كتحطوا في الحلوة ديال العيد؟ ايوا هادي ما تعلمناهاش حنا. انا مازال كنمونطي في الفيديوهات ديال الفطور الاول والثاني والثالث والرابع والخامس ديال رمضان، وهما تبارك الله وصلوا للحلوه ديال العيد. واش حنا صمنا هاد رمضان كملناه؟ خلو الحلوة حتى توصل، تتبقى واحد 3 ايام ل 4 ايام العيد بعدا ونوجدوا حنا وياكم الحلوة في مرة واحده. وعاود تاني واحد الحاجة اللي صراحة ضحكاتني، ما فهمتش، في شعبان، مازال شعبان، والسيدة وحده بدات كتحط كتقول لك الفطور الاول من رمضان، الفطور الثاني من رمضان، الفطور الثالث من رمضان. حنا باقيين في شعبان، امتى صمتي انتي؟ واش صمتي اختي انت رمضان في شعبان حنا في خبارناش؟ واش انت عندك رمضان حنا في خبارناش؟ والله الا العجب انايا ما نكذبش عليكم. المهم هادشي انا بديت كنتعلم ليه من هنا، ان شاء الله العام الجاي، رمضان ديال العام الجاي، غنحط لكم الحلوة في شعبان، غنحط لكم الحلوة في شعبان. ولا عرفتوا شنو غادي ندير؟ غادي انا غنعيد العيد الكبير دابا في هذا رمضان، هادشي اللي تبقى فيه غنعيد العيد الكبير، ولا في هاد الايام اللي مورا رمضان ان شاء الله غنعيد العيد الكبير، ونحط لكم اختي الطريقة كيفاش تشوطوا الراس وكيفاش قبل العيد، باقي شهر العيد الكبير، نحط لكم الطريقة كيفاش تشوطوا الراس، كيفاش تشووا الكبده، كيفاش تغسلوا المصارن، كيفاش تصايبوا القديد، كيفاش. مهم حيت هادشي اختي اللي ولا خدام، خاصك تسبقي الاحداث، خاصك تكوني من الاوائل. خلي ما بينك وبين العيد شهر وحطي ليه الحلوة ديالو. صومي يا اختي رمضان في شعبان وحطي الفطور ديالو قبل ما يدخل رمضان. والله الله بزاف هادشي. والله راه قلت لكم اللي بغى يدخل اليوتيوب خاصو يعرف الحرب، تعلم الحرب ديالو، وتعلم بزاف د الحوايج اللي حنا غشام وما فاهمينش. فهداك الشيء علاش حنا قنواتنا بقاو متلين ما وصلنا فين، والحمد لله على كل حال. وشكرا للناس اللي كيدعمونا واللي كيدخلوا كيشاهدوا وكيخلوا اللايكات. اما اللي كيدخلوا كيشاهدوا وحتى داك ال like ما كتقدروش ديروه، شكرا لكم حتى نتوما. صراحة حاولوا ترجعوا للدين، رجعوا، راه حنا قصرنا بزاف، قصرنا بزاف في حق سيدي ربي. يعني الامور ديال الدنيا داتنا بزاف، الامور الدنيوية داتنا بزاف. ولينا كنفكروا غير في، وخصوصا هاد اليوتيوب، هاد الصفحات راه شطنوا العيالات بزاف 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 بزاف. صافي ولاو كيفكروا غير في الفيديوهات، ما يحطوا غير في الفيديوهات. قبل رمضان مقاتلين على الشباكيه، مقاتلين على سليلو باش يوجدوا يحطوا الفيديوهات. شوية ولا كيفكروا باقي كيف ما قلت لكم، باقي رمضان كاع ما دخل هما كيوجدوا الفيديوهات ديال الفطور باش يحطوهم. دخل رمضان كيحطوا مازال الاطباق ديال الفطور. باقي النص ديال رمضان هما كيفكروا في الحلويات دابا ديال العيد. من وراء العيد الله اعلم تاني فاش غيفكروا. وفينا هي قراءة القرآن، وفينا هي العبادة، وفينا هو الذكر، وفينا هما المساجد اللي خصنا نمشوا ليهم، والجمعيات نمشوا نعمروا وقتنا بالقرآن. يعني هادشي ما بقاش بنادم كيفكر فيه، بنادم ولا كيفكر غير في فيديو كيف ما كان داير باش نحطو انا في القناة. ضروري خصني نوجد فيديو ونحطو. صافي بنادم تلف لواحد الدرجة لا اله الا الله. خصوصا دابا هاد العشرة الاواخر من رمضان راه يعني خصنا نكثروا فيها الذكر، العباده، قراءة القران، النوافل، بزاف د الحوايج. المهم خصنا نتقربوا من الله لان الدعاء مستجاب. شحال من حاجة، ماشي نبقاو نفكروا غير في الحلوة وفي التخمال وفي هادي، ومن فوق من هذا الشيء نصوروا ونحطوا في اليوتيوب، نصوروا ونحطوا في اليوتيوب باش تجينا المشاهده. يعني حنا خالف تعرف، غادي نحط قبل الوقت باش غادي يتشاف ليا، مازال ما حط شي حد الحلوه، مازال ما حط شي واحد هادي، مازال، وغاديين هكا. وحنا الصراحة راه قصرنا بينا مع الله، والله الا مقصرين في العباده. كنطلبوا الله يتجاوز علينا يا ربي. راه هادشي بزاف. انا صراحة هادشي ضرني ملي شفت هادشي ديال الحلوه. يعني باقي الوقت ديال العيد والناس بدات كتحط الحلوة وباقي رمضان ما دخلش، وكيحطوا في الطبلات ديال الفطور ديال رمضان. كيف ما قلت لكم نتوما امتى صمتوه هاد رمضان اللي كتحطوا الطبالي ديالو؟ راه باين هادشي ماشي هو هذاك. خلونا حتى نصوموا كاع. لا انت وجدتي الطبلة في الفاطر نيت، صمتي شي نهار وجدتي طبله، خلي اختي حتى لذاك النهار الاول في رمضان وحطيها في الليل، قولي لي اول فطور في رمضان، ماشي حطاه بسيمانه قبل ما يدخل رمضان. او كي درتو لهذا الشيء؟ والله الا هادشي نضرني في خاطري، ما لا اله الا الله، لا اله الا الله. ما بقينا فهمنا والو، ما بقيناش عرفناكم امتى كتوجدوا امتى. انا الحلوة الا وجدتها دابا راه ما تبقاش ليا حتى العيد، راه مستحيل. انا وجدت هاد الحلوة انا من دابا ونحطها، غادي ناكلها انا، غادي ياكلها راجلي، غادي ياكلوها ولادي. غادي يجي عندي شي حد من ورا الفطور ضروري نعمر براد ديال الاتاي غادي نحطها. راجلي جا عنده صاحبو كذلك غنعمر ليه براد ديال الاتاي او عصير، نحط ليه واحد طبسيل ديال الحلوة. ما يمكنش نخليها حتى العيد، غادي تمشي. اللهم نخلي حتى تبقى واحد 3 ايام العيد، 4 ايام. انا هذا النظام اللي كندير في حياتي، ولكن هادشي ديال اليوتيوب وهادشي الفيديوهات راه كيتلفوا، والله الا كيتلفوا. دابا تبارك الله كلشي فيما كتدخلي الحلويات، فيما كتدخلي الحلويات، والعيالات نساو الدين ونساو العبادة ونساو شحال من حاجه. ودابا تاني تلفوا، تبقى السيمانة ولا 10 ايام تاني العيد، تلفوا مع الاسواق ويقلبوا على القفاتن عند الخياطة والجلالب والتواب والصيكان والحوايج للبنات والولاد. الله يرد بنا، اللهم ردنا اليك ردا جميلا يا رب العالمين. هادشي اللي كنطلب انا. حتى انا ما كرهتش قناتي تطلع، ولكني ماشي لهاد الدرجة هادي ديال انني نخلي صلاتي ونخلي شحال من حاجة ونبقى انا مقابله غير طلقت سليلو، شديت الشباكيه، طلقت من الشباكيه شديت الفطورات ديال هذا. باقي مازال ما دخلش رمضان وانا بديت كنوجد فطورات رمضان، شوية تاني الحلوة شوية وصافي، راه لا اله الا الله. والمهم البنات كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو ديال اليوم، واخا راني خربقت اليوم كيبان الوجه الثاني ديال ام هاجر. اسمحوا لي الا دخلت اليوم، صراحة دخلت واحد الدخلة شوية شوية مرونه. المهم كنتمنى لكم عواشر مبروكه، اللهم بلغنا ليلة القدر يا رب العالمين، لا فاقدين ولا مفقودين يا الله، وبلغنا العيد كذلك لا فاقدين ولا مفقودين، بصحة جيدة حنا ووليداتنا ووالدينا وخوتنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.